السلام عليكم l'équipe، واش راكم؟ لاباس بيا الحمد لله. راني عاودت وليت لكم l'équipe، aventure جديدة كيما العادة en partenariat مع la compagnie d'assurance ماسيرفي. هاد الخطرة انا رايحين وين؟ كيما قريتو لهنا في titre، la Malaisie، départ la Malaisie. دوك شوية دوكا واش راني ندير؟ راني نوجد في دوزاني، وجدت واش لازم، sac à dos الكبير ديالي، الفاليزه اللي نحط فيها matériel تاع كاميرا كدا، و sac à dos صغير اللي نمشي به. شوفوا الخرده، شوفوا partout الخرده، شوف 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 شوف. دوكا l'équipe جيت نهضر لكم على un petit détail. كيما على بالكم l'assurance voyage كاين des pays اللي obligatoires، كاين اللي ماشي obligatoires، mais هي شغل de préférence الانسان باش éviter دي دنيا كش ما قدر ربي كش ما يصرالو وما يكون محمي. العباد اللي ما يقدروش يديبلاسيو باش يديروا assurance، تقدروا من ال site تاع ماسيرفي، ماسيرفي.com، تريزيرفيو l'assurance تاعكم. بصح شنو لازم لكم؟ carte CIB. هذه carte CIB يمدوها لكم البنكه، شغل لازم دومونديو حاجة اخرى، دومونديو le code تاع e-paiement، code e-paiement هذا باش تقدروا ديروا des achats en ligne. اذا كاين des sites تاع في الجزائر يديروا achat en ligne. هذا c'est le site تاع ماسيرفي payer en ligne، تقدروا تدخلوا لهنايا. من هنايا واش ديروا؟ عندكم un formulaire تعمروه، هاولي ساهل عادي كدايا، j'accepte كدايا، تعمر اسمك، لقبك كدايا، وين تفواياجي. هذا ال site نخليكم lien في description، ماسيرفي.com. من بعد موراها يلحق لكم par mail ال contrat d'assurance تاعكم وتكلوا على ربي وتروحوا قوسطو خلوي. اذا قدر ربي كش ما يصرى هذه الدنيا تفعص تكسر كدايا، au moins راك محمي، تيفيتي المشاكل les frais زيادة هذوك. دوكا واش ندير l'équipe؟ نكمل الخرده ديالي هذه كاع، هاد الخرده هذه، ومن بعد نرفد دوزاني ونقلع. نتوحش الحومه. شوف شوف شوفوا شوفوا شتي وراي في Alger، شوف شتيوه شتيوه شتيوه. دوك راني رايح غير السميشه والحال شباب كدايا. السلام عليكم l'équipe، راني عاود وليت من الدار l'aéroport. هذا وين فريتها في l'aéroport هو اللي bien، انا ريكوبريت les billets تاعي direction قطر ان شاء الله الدوحة. مادام الدوحة لكوالالمبور. بقاو ليك دوزاني ليك، وهاي لك لحقت الطيارة، هاي لك اللي رايح فيها الزهر، ها سبحان الله. حزام حول خصرك وادخل المشبك في مكانه مع شدة أحكامه. يجب الخصر فقط عند المغادرة. هاي لحقت الماكلة l'équipe، كاين الروز بالدجاج، كاين camembert fromage، سلاطة، وهذه تيراميسو. واش يمدولك كاع كي تركب؟ يمدولك واحد ال casque باش تسمع به تشوف تلفزيون. هذا فرصاده في البرد كي ترقد تستخلوها بها، تدفى هكا وترقد. يمدونا تقاشر هاوليك باش لبسو تقاشر باش يروبوزيو رجلك من زوايا يا جدك. الحاجة الاولى درتها نحيت الماسك. l'équipe راني فريتها، ريكيبيريت ال bagage ديالي، ضربت فيها الساعة وانا نستنى واقف la PAF، طولوا علينا بزاف، الغاشي غاشي بزاف، ما تقدرش تيماجي جاو كاع البلدان. ودوكا راني رايح نتلاقى مع حبيبي امين، normalement راه يستنى فيا وما على باليش وين راهو يستنى. مقبله برك في الطيارة كي كنت نهضر ريماركيت عفسه، كي عاودت شفت شوية les vidéos هكا كي كنت قاعد، لقيت باللي la voix تاعي كانت هابطة بزاف، ماشي معودين نهضر هكذاك، parce que ودني كانوا مبوشين وداير في بالي بلي كنت نعيط وانا كنت نهضر مع روحي غير لداخل. mais bon صح كاع l'aventure لهنا هذيك شغل طريق، درت لكم فيديو تاع ال train. هو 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 حبيبي اللي نحوس عليه يا كامل vlogueur مع vlogueur كيتلاقاو يا حبيبي. واش راك؟ ça va ياه، راك لابس بزاف. البرد ولا شنو؟ في والله ماشي السياسية تاعهم. اوه رحمة ربي تقعد. شحال ticket هذايا؟ 10 رينجيت. شحال 10 رينجيت؟ 2.5 دولار. شحال بدينار؟ زعما تهبطها 40 كيلومتر على من l'aéroport لكوالالمبور، 40 كيلومتر، 40 كيلومتر ب 40000. كوالالمبور فيها deux aéroports. هاي كيش دايرة، دايرين له الشورى وكذا، والله مستيكين هو والله بالشورى. ça fait plaisir يا. السلام عليكم، من ال car عبد القادر البودي، رانا نديرو في ال change. جابني خويا امين هنا نديرو في ال change، قال لك هنايا taux نتيك رخيص شوية. شحال 100 اورو؟ شحال؟ 100 اورو يعطيك 477 رينجيت. زعما ما تبدلوش في المطار، parce que في المطار راح تكون 450 ولا عفسه. ايوا. راح تخسروها قريب. في المطار اذا قدرتو بدلو قيس ال car، قيس الفريت، قيس الزيت، قيس ما تاكلو، قيس ما. قهوة هادي ولا شنو؟ قولوا والله. Bon، 85 chambre، 85 c'est l'équivalent تاع اضرب في 4 باش تخرج لك تاع الجزائر. هاد الكاميرا اليوم راني فلوقي بها، الصوت عيان، غدوه تخلط، تخرج ميكرو، تبدل كاع العقلية. تغميت سخانه، افتح. استغل l'action هادي، استغلها. بي غير بالكارطه، غير بالكارطه حنا ندخلو. بي هو هو البرودة، هو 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 البرود، البرود. هاليك هاي la vue، اصبر نبداو نطلعو. شوفوا la vue، حنديكوفريوها كيف كيف. اوه خلوي، هاي تبان هذيك الباطيمه. رانا عاودنا خرجنا، بدلنا فيها الدويشه، نحيت هذاك الثقاف هذاك وخرجت la ville. هاي ليك la ville. جبنا امين نمشيو في واحد trottoir climatisé، داروا لهم لهنا trottoir tellement عندهم سخان باش ما يكونش ازدحام في الطريق، داروا تروطوار فيها climatiseur. هاوليك هو شنو جاي فوق تروطوار، بصح جاي في السما، تروطوار سماوي. هذا هو تروطوار سماوي. L'équipe رانا لهنايا Petronas Tower KLCC. هاي ليك تشوفوهم، هام ليك هام. هنايا كاين les jeux de lumière يبداو كل يوم على 9، راهي 9:15. غدوه في ال vlog الجاي نولي لهم. دوكا انا رايح انا وامين بلاصة واحدة اخرى نفيزيتي. دوكا نعطي لكم كاع avant-goût تاع كوالالمبور فيها شوية شوية شوية، و vlog الجاي نديرو عليهم كلش. راني منبهر يا. راح نضرب ماكدونالد اليوم برك، ومن بعد نضربها غير traditionnel. اليوم راني معذور parce que انا حاب ناكل ماكدونالد حاله. قال لي امين غير هنا اللي كاين حاله، parce que في l'Europe كاع حرام حرامي حرامي. شوفوا شوفوا والله غير ماريكان، كيما يقول اسماعيل العرباوي، ماريكان حبيبي ماريكان. والله غير مامو راك معانا يا اسماعيل، والله غير كاسك تاعك على هذا. اسماعيل شحال راهي الساعة في الكارمين؟ في الفينيكس، في الفينيكس اللي وقتها وحده ماشي كيما الاخرين. اسماعيل والله غير ان شاء الله يجي نهار ونجو كيف كيف يا. كل يوم ان شاء الله حبيبي يا. هذا في خطر ما ندير نفوت. انا جيت يا جو انتوناي. Thank you. ال Big Mac الحلال يا Big Mac حلال. اضرب Big Mac حلال. هذا ماكدونالد وهذا la vue تاع مقابل ماكدونالد، وهذوما العباد اللي راح ياكلوا ماكدونالد. هذا الماكدونالد هذا رخيص ماشي كيما في l'Europe. شحال سقى منا تما هاد زوج دراهم منا بدراهم منا نجيو من الاخر بدراهم منا سقى منا 80 mille 80 mille. هادو هما في الخارج في فرنسا ولا في كاش بلاد هادو ما يسقاو لكم واحد 300,000 ولا. هذا شنو؟ مانغو. انا نشرو في الفاكهة، ها الفاكهة مانغو، باناناس، جيب الاناناس يا الفاكهة خاوتي، الفاكهة، الفاكهة هي الحياة، الفاكهة هي الحياة يا. شوفوا شوفوا الفاكهة. هنا رانا في Chinatown، quartier chinois. هذوما كاع لمسه لمسه لمسه، كل حاجة شوية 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 ال vlog الاولاني. هاليك هذه كاع Chinatown. هاي الجزء فيها عاد نخرجوا. كي نقول غدوه انايا ماشي غدوه زعما راح نحط ال vlog، غدوه لينا تسمى في المونتاج راح ياخذ 6 ايام ولا تسمى ال vlog اللي راهو جاي راح يكون فيها غير كوالالمبور، يومين غير كوالالمبور، نشوفوا كاع واش فيها، ومن بعد vlog اللي موراه تجي كاش ville، بعد اللي موراها كاش ville وحده اخرى، ومن بعد اللي موراها من لهيه هذيك بيتينيون اللي ما غاديش نهضر اسمها، بيتونغ بي شنو des pièces ات. خاوتي شوفوا ال ticket تاعهم تاع المترو، يا سبحان الله، ال ticket تاعهم تاع المترو jeton شغل تاع baby-foot تاع بكري، هذيك اللي تطبعها تلعب partie عندك ثلاث بولات. ليك شوف واش نديرو باش نجوزو، ما تمشيش. Welcome باش نمشو نديرو هكذا في خشان خشان خاوتي بال jeton هذا، ما عندهمش تعاود ترجعوا ال jeton هذا باش تخرج في ليك recyclage باش ما تفسدش كاع ticket ترميهم. الله يخمو يخمو يخمو. هذا هو ال restaurant والدرون هدايا راح يكون présent في les vidéos اللي راهم جايين، و la vidéo تاع اليوم راح تخلص دوكا، من بعد راح لكوالالمبور جوزتوها معايا vlog حطبه هذا ما فيهش les options ولا فايس. كيما على بالكم voyage هذا راه en partenariat مع ماسيرفي la compagnie d'assurance، ومع امين partenariat امين ودرون. تما وجيت نقول لكم باللي تبقاو على خير وتهلاو في روحتكم، بارطاجيو اذا حبيتو بارطاجيو، ابونيو اذا حبيتو تابونيو، واذا ما حبيتوش الله غالب ما نحتمكمش، انا ما نفورسيكمش. تهلاو l'équipe، راح يطلع راح يطلع يطلع، طلعوا يكسيليرا ويكسيليرا ويكسيليري، ديروا الهلوله ديروا الهلوله، اي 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 اي. تبقاو على خير l'équipe، اي واو.